عليكم. اليوم إن شاء الله تعالى غنتريتيو لو سوجي ديال الرابور دو ستاج. ديجا كاينين دي كيسيون اللي كيطرحو بالنسبة لي ستاجير، كومون فير لو رابور دو ستاج، نتوما كيطرحو أسئلة معرفناش ليدي اللي غادي نخدمو عليها هاد لو ستاج ديالنا. دونك في هاد لا فيديو إن شاء الله تعالى غادي نقولو لا ميثودولوجي اللي إلا غيتبعها لو ستاجير غادي يكون عنده رابور ديالو على أكمل وجه. دونك غادي نقولو أو لو سوجي ديالنا هي لا ميثودولوجي، كيف كنصاوبو لو رابور. Il faut savoir que le rapport ديال ستاج كاينين فيه 3 ديال لي زيتاب فوندامونتال. ليطاب الأولى لا ريشيرش، ليطاب الثانية ديفلوبمون، troisième étape c'est l'application. بالنسبة ليطاب الأولى هي لا ريشيرش، لا ريشيرش أبريوري ديال لي دوني لي زانفورماسيون لي زيدي. دوزيام étape سي ديفلوبمون ديال هاد لي دوني ايدي اكسيتيرا، ومن بعد تندوزو لابليكاسيون. بون بالنسبة لابليكاسيون كاينين دي فوا اللي ميمكنش نديرو لابليكاسيون بور دي ريزون، ولكن في الحالة ما يعني غندرسو الحالات بجوج، واش كاينة ابليكاسيون ولا ما كايناش ابليكاسيون، شناهو الالتيرناتيف. دونك بالنسبة غادي نبداو بلا بارتي الأولى هي لا ريشيرش. دونك قلنا لا بارتي الأولى هي لا ريشيرش. دونك لو رابور دو ستاج تيبدا بيان ايفيدامون بلا باج دو غارد، فيرست بيج ولا فرونت بيج ولا لا باج الأولى. اشناهو تتكون في لا باج الأولى؟ لا باج الأولى غادي يكون فيها l'école ou bien l'institut, centre de formation, université, etc. دونك المؤسسة اللي تتقرا فيها وكدير اش من سنة، السنة الدراسية كذا وكذا، أو السنة الجامعية كذا وكذا، أو السنة المهنية كذا وكذا، وكدير فيها لو نون ديال لونتربريز أو المؤسسة اللي غدير فيها لو ستاج. تكون اونتربريز، تكون إدارة، المهم. وغادي يكون فيها رابور دو ستاج، واللي خاصك تنتبه ليه وديرو هو لو سوجي. شناهو لو سوجي ديال لو ستاج؟ ميمكنش تخليه خاوي تكتب رابور دو فان فورماسيون ولا رابور دو فان دو ستاج ولا فان ديتود ولا فان دي زيتود. نو، خصو يكون عنده واحد لو تيتر. هاد لو تيتر هذا هو اللي غادي يدفع الناس انهم يقراو هذاك لو رابور. دونك تنديرو السوجي ديالنا، من بعد طبعا شكون هو الستاجير. دونك تدير لو نوم. دونك هذه هي الورقة الأولى، مكاينش فيها دو كرون شوز. لكن هاد الورقة هادي ما غاديش غادا يكون فيها واحد التغيير. بيان اونطوندو كيخص هاد لو رابور كيمشي للمؤسسة ديالك. نتوما كاينين دي زونتربريز اللي كيطلبوا لو رابور دو ستاج، كاينين دي زونتربريز اللي الا ما عطيتيش رابور دو ستاج ما غاديش يعطيك السيرتيفيكا او بيان لاتيستاسيون دو ستاج. ومن حقهم انهم يطلبوا لو رابور، من الواجب ديالك انك تعطيهم لو رابور، ولو ما يطلبوش منك لو رابور خاصك تعطيه ليه. رجعوا للمؤسسة ديالك، كيقدروا يطلبوا لك كوبي وحدة، يقدروا يطلبوا لك جوج أو 3. بون في الغالب كيخص هذاك لونكادرور ديالك اللي هو في الغالب فورماتور ديالك اونسينيون ولا في المؤسسة اللي كتقرا فيها، كتعطيه رابور ديالو وكتكتب لو نون ديالو كوبي دو مسيو، باش كيعرف بأن هذاك الرابور ديالو هو. غتعطيه لا ديريكسيون
كاين واحد لو نون ادمينستراتور هو اللي تياخد لي رابور، كدير لو نون ديال لادمينستراتور، سينون تدير كوبي ديال المؤسسة. إلا غتعطيه 3 دونك نفس الشيء دائما كدير كوبي 2. بالنسبة لونتربريز خصك تعطيه لونكادرور ديالك، هذاك اللي كان كيوريونتيك في لونتربريز، كتعطيه كوبي ديال لو رابور وكدير لو نون ديالو. كتعطيه رابور، هادشي هذا اوبسيونيل، يعني ممكن ما ديروش، ولكن النصيحة ديالي هو دير هادشي هذا. تعطيه رابور ديال لو ديريكتور او بيان ريسبونسابل ديال الديبارتمون اللي كنتي تدير فيها لو ستاج. علاش؟ لأن هذا غادي يقدر يعاونك حتى في لومبوش، ممكن تخدم تما. دونك كدير لو نون ديالو وكدير تروازيام كوبي كتعطيها لا ديريكسيون ديال ريسورس هيومان. دونك على حساب لونتربريز كل وحدين عندهم لابيلاسيون، كاين اللي تيقولوا ديريكسيون ديال ريسورس هيومان، كاين اللي كيديروا مثلا ديريكسيون ادمينستراتيف، كاين اللي كيديروا ديريكسيون بيرسونيل بيان شيف بيرسونيل. دونك بلو نون ديال هذاك لا بيرسون كدير الاسم ديالها. غير بالنسبه لهاد لا بيرسون هذا اللي هو لو ديريكتور او بيان لو شيف ادمينستراتيف او بيان دو بيرسونيل، هذا ما غتعطيش فقط غير لو رابور. الا كنتي انتريسي باش تخدم في هذيك لونتربريز وكانت عاجبك، غادي دير معاها حتى لا دوموند دومبلوا او بيان لا دوموند دو طرافاي، وغادي تعطيه لو دوسي وغتعطيه لو رابور. طبعا اي واحد من هاد الناس هادو تيخصك تشكرو، ميرسي حنا استافدنا ولونتربريز كذا وكذا الى اخره. دونك كتبين لي موتيفاسيون ديالك وكتعطيه معاه الدوسي ديالك ديال دوموند دومبلوا. وغادي نشوفو ربما شي فيديو اخر كيف غادي يكون هاد لو دوسي ان شاء الله تعالى. دونك هذا بالنسبه لاباج دو غارد، لاباج الاولى. كتجي عندنا لاباج الثانيه ديديكاس، هادي سا سي بور توا، كدير فيها اللي بغيتي، ديدي داك لو طرافاي ديالك ولا لو ستاج ديالك ولا داكشي اللي من بغيتي، الناس اللي عزاز عليك. المهم هادي ما غيدخل فيها حتى شي حد اللي بغيتي، غير ملي غدير ديديكاس لواحد لا بيرسون ما فيها باش تعطيه كوبي باش يعرفك راك درتي ليه ديديكاس. يكون الاب ديالك، الام ديالك، الاخ الاكبر ديالك، شي حد كما بغا يكون. دونك كدير ديديكاس. وكاين دي زيكزومبلير في الانترنيت، يعني تقدر ديرو ديديكاس من باج، من جو فو دير لين واحد، تقدر دير باج كامله. دونك الاختيار ديالك. لي روميرسيمون، لاباج اللي غادي تجي من بعد روميرسيمون. كنقولوا اللي ما كيشكرش الناس لا يشكر الله. هذيك المؤسسه اللي كتقرا فيها الناس عندهم فضل عليك، كيخصك تشكرهم. المؤسسه اللي كدوز فيها ستاج نفس الشيء. اصدقاء ديالك اللي تيقراو معاك كتخدموا اون جروب ما فيه باس حتى هما تدير روميرسيمون. دونك كتشكر هذوك الناس، هذاك لونكادرور ديالك في لونتربريز ولا في ليطابيسمون اللي كتقرا فيها، الناس اللي شفتيهم ساعدوك تدير روميرسيمون، تدير لو نون ديالك. غادي يجي السومير. السومير هو اللي غادي يكون هاد لو بلون اللي غادي نعطيو، والسومير كيدار هو اخر حاجه وكدير السومير. بون دونك دابا وصلنا للبريزونطاسيون ديال لو ستاج. دون كاين كادر هاد لو ستاج، دونك تكتب لنا هاد لو ستاج هذا راه لو كادر ديال واحد الفورماسيون ديال كذا وكذا، نيفو يونيفرسيتير ولا بروفيسيونيل ولا بو امبورط. دونك تدير ديسكريبسيون ديالو، مثلا لا دوري، لوبجيكتيف ديال لو ستاج، الفونكسيون شنو هو اللي غتشوفو في واش اونتربريز انتيغري. مثلا ما غاديش تكون عندك ستاج في لونتربريز كامله، تكون واحد السيكسيون كدير السيكسيون ديالك. دونك باش كنعرفوا هاد لو ستاج فاش غديرو انت. دونك بريزونطاسيون ديال لو ستاج. من بعد انت لو ستاج كديرو فواحد لونتربريز، فواحد ليطابليسمون، واحد ربما تقدر ديرو في مدرسه، ربما ديرو في واحد الاداره الى اخره. دونك تدير لنا بريزونطاسيون ديال هذاك فين المكان اللي غدير فيه ستاج. سيبوزون اونتربريز، كيفاش غتبريزونتي لينا هاد لونتربريز؟ خاصك تحاول تجمع لو ماكسيموم ديال لي زانفورماسيون ريلاتيف ا لونتربريز. باغ اكزومبل
كاين عندنا لورغانيغرام جينيرال. اي اونتربريز عندها اورغانيغرام. هاد لورغانيغرام هذا تاخذو من لا ديريكسيون ديال ريسورس هيومان، تطلبو تعطيوك كوبي، او ممكن هذاك لونكادرور في لونتربريز تيعطيك لورغانيغرام، او بيان كتقدر تصاوبو راسك مع المده، كتقدر تصاوبو راسك تعرف لي فونكسيون. لكن في الغالب بالنسبه لي زونتربريز لي بي ام او كيكون عندهم اورغانيغرام ديتايي الى اخره، ممكن يعطيولك. سير ممكن تجتهد وتصاوب اورغانيغرام. من بعد هذاك انت في واحد لو سيرفيس، اتوليي، ديبارتمون الى اخره، كدير لورغانيغرام ديال هذاك لو سيرفيس مع اورغانيغرام ديال لي طاش اي ريسبونسابيلتي. حنا مازال في لا بريزونطاسيون دو لونتربريز، l'historique de l'entreprise, la date de construction, les produits de l'entreprise ou bien le produit, les biens du service, le maximum ديال les informations على هذيك l'entreprise كنديطايوها في هاد section ديال présentation d'entreprise. chiffre d'affaires إذا كان possible، الكابيتال il est toujours possible لأن هذا il est déclaré. donc l'effectif، لي تيب دو ماشين اكسيتيرا. دونك اي معلومه اي انفورماسيون قدرتي تجمعها، دونك غادي تعاونك في هاد الروبريك ديال لا بريزونطاسيون دو لونتربريز. دونك هاد حتى لهنا، حتى ليطاب 6 ممكن كتروطارديهم حتى لواحد الوقت. هذا تبداهم بحال مثلا البريزونطاسيون ديال لونتربريز او فور ميزور، مع كدير سلاج وانت تتحصل على دي زانفورماسيون. كاينين دابا دي زونكادرور لي بار ابيتود كيجيو عندهم دائما دي ستاجير. وقت ملي كتمشي هو كيعطيك واحد ان بتي رابور بري ايطابلي كيدوي على لونتربريز، كيسهل عليك الخدمه. كاين فيه هيستوريك، كتقدر تلقى مثلا دي روفي دو بريس، كتلقى بلوزيور دوكيمون كي ما كتبقاش تمحن تقلب عليهم كتلقى موجود. ولكن الا ما لقيتش موجود انت تحاول انت تقلب وغادي يكونوا ديسپونيبل. دونك ليطاب 7 هنا فين كيبدا لو ستاج. سي با لو رابور، حنا دابا ماشي كنقولوا غير كومون فير لو رابور، ولكن كيف تعامل في لو ستاج كامل. كاينين مثلا دي ستاجير اللي تيتغيبوا، ما خاصكش تغيب في لو ستاج، لان فرصه من ذهب. داكشي اللي كتعلمو في لو ستاج تيعاونك في الخدمه ديالك، في لومبلوا ديالك. في لو ستاج مسموح انك دير شي اغلاط، في الخدمه ما مسموحينش. كاين شي اغلاط الا درتيه في الستاج مقبولين، درتيهم في الخدمه رونفوا ديفينيتيف. دونك الستاج هو كتبراكتيسي فيه داكشي اللي قريتي وداكشي اللي كتعرف. ومساله اخرى هو انك كتقدر تعلم دي تكنيك ودي ميثود في لو ستاج اللي ما قريتيهمش، لان ما يمكنلكش تقرا كلشي. ولي زونتربريز ماروكان ديالنا معروفين بواحد لا ديفيرسيفيكاسيون، بحيث كتلقى ما كاينش غير لوجيك واحد. مثلا تمشي لفرنسا كتلقى في لي زونتربريز ديالهم كاين لوجيك واحد، تابعين كله مثلا واحد نورماليزاسيون معينه، غنقولوا لافنور. تمشي لهاد لونتربريز وهاد لونتربريز كتلقى تقريبا بريسك ميم سيستيم بشي اختلافات بسيطه. مشيتي لامريكا عندهم سيستيم امريكان، مشيتي مثلا انجلترا سيستيم اونغلي اللي هو قريب من السيستيم امريكان، مشيتي مثلا لكندا عندهم سيستيم كنديان. في المغرب عندنا واحد الميلونج. بون كاين فيه دي زافونتاج، كاين فيه دي زانكونفينيون، كاين فيه بجوج. لكن لافونتاج اللي عندنا هو انك في لونتربريز كتلقى واحد عنده فورماسيون في المغرب، وحتى الفورماسيون ديالنا اللي تنديرو في المغرب راه كاين فيها ميلونج. كتلقى واحد مثلا عنده فورماسيون في اسبانيا، واحد فورماسيون في امريكا، واحد كذا. دونك وكيوليو بلوزيور ميثود، بلوزيور تكنيك ادوبتي دو لونتربريز. دونك هذا كله كتقدر تستافد منه. دونك لو ستاج ديالك تيبدا في ليطاب 7، observation d'une manière générale. سي كو اوبسيرفاسيون دو مانيير جينيرال؟ يعني غتحاول توبسيرفي كلشي. ملي كنقول اوبسيرفاسيون ماشي فوار،
وروغاردي، ماشي غير كتشوف بعينك، نو، اوبسيرفي راه هي تتسمع عاوتاني، هي شي حد قالك شي حاجة، شي حاجة تتنوطيها، شفتي شي حاجة، دوكيمون، أي حاجة، أي دوني، أي انفورماسيون شفتيها سمعتيها لقيتيها كتنوطيها، ولو تبانلك بانال. علاش؟ تنعرفو بأن لي كروند اونتربريز، هادوك الشركات عالميين، تيجيبو لي ستاجير اللي باقيين ما عندهمش اكسبيريونس، باقيين مخلوعين خايفين ما تيقينش فروسهم، وكيعطيوهم، كيديوهم واحد الاتوليي او واحد لو سيرفيس تيقول لي نوطي لي زانفورماسيون ديالك، لي زوبسيرفاسيون ديالك، وجيب لنا لي زانفورماسيون. كنقدروا نقولوا 90% لي زوبسيرفاسيون ما لاقين لوالو، نقولوا 99%، وهي ما كايناش 99%. بين نمشيو حنا كاع حتى البير دوكا، كيقول لك الا لقيت عطاني اوبسيرفاسيون وحده مزيانه راني رابح. ودائما غتقدر تعطيك اكثر من اوبسيرفاسيون لي ايتود، بل اكثر من هذا. لي كروند اونتربريز على شي الانترناسيونال، بالنسبه لي ديرني ايتود ديالهم ولي ديرنيير انوفاسيون اللي كيديروا، تيجيبو دي ستاجير والناس مبتدئين باش كيعطيو الافكار ديالهم، وممكن يعطيو فكره وتكون فكره يعني مهمه وتقدر تنفعهم. علاش هادشي هذا؟ نقولوا هما عندهم ناس اللي عندهم اكسبيريونس وعندهم دي فورماسيون الى اخره، محتاجينش لينا حنا اللي ما عندنا الاكسبيريونس لا والو. خص تعرف بان لا بيرسون اللي كيدخل اول مره لواحد المكان ما تيكونش انفلونسي بار لو بان، باقي ما متاثرش بهذاك المكان. واحد اللي بار ابيتود ديجا تيخدم بواحد لو سيستيم، كيولي هذاك السيستيم عنده في الدم ديالو، كيولي كيبان ليه هو اللي كاين. كاينين دي زوبسيرفاسيون ما بقاش يقدر يديرهم، شكون اللي غيديرهم هذاك اللي كيجي اول مره. ولهذا علاش لي زونتربريز نتوما غتبداو تشوفوا لي زونتربريز، علاش دو طون زون طون لي زونتربريز كيجيبوا دي كونسلتون، كيقدر يجي يخدم مثلا 2 سيمين ولا 3 سيمين ولا ان موا، كيبان لك انت ما كيدير والو، عا كيدور كيشوف بحال هكا، وكيقدر فعلا ما يعطي حتى شي حاجه اللي صحيحه، حتى شي حاجه اللي غتستافد منها لونتربريز، ولكن كيقدر يعطي يدير دي رومارك ودي نوت ودي زوبسيرفاسيون اللي غيستافدو منهم الناس. دونك انت اي حاجه بانت لك شفتيها دونك خصك تقيدها، ولو كاين من بعد غادي نناقشوا هاد لي زوبسيرفاسيون، وكاينين دي زوبسيرفاسيون اللي غادي نضحكوا عليهم. خصك تكون مستعد لهاد المساله هادي، حيت ولو غادي تناقش هاد لي زوبسيرفاسيون مع شي حد وغادي يبدا يضحك، غادي يقول لي انا كنكتب فيهم وانا تنضحك، ولكن راني متاكد بان كاينه شي حاجه هنا اللي ما كتضحكش، شي حاجه هنا اللي مهمه. وفعلا يعني الانسان خص تكون عنده ثقه في النفس ديالو. دونك اوبسيرفي دون مانيير جينيرال اللي جات قدامك نوطيها، حيت هذيك الساعه تقدر ما تعرفش بالقيمه ديالها. الا كانت عندها قيمه، ما عندهاش قيمه راه من بعد غادي نحيدوها. دونك غادي نمشيو بعد ليطاب 8 اللي هي الترياج. الترياج هو انك تنشدو هذوك لي زوبسيرفاسيون ديالنا، في الاول كيكون عندنا غير دي نوت ما مرتبينش مزيان ما مرتبينش مزيان، دونك كنيلابوريو هذوك لي نوت وتنرتبوهم بواحد الشكل دون ان اوردر لوجيك كرونولوجيك بار امبورطونس بار اورجونس اكسيتيرا. دونك وهنا تيخصك دير دي غرافيك، دير دي طابلو باش كدير لو ترياج ديال هاد لي زوبسيرفاسيون. ملي كتوصل هاد لو نيفو هذا ممكن تستعين بالاستاذ ديالك، درتي لي زوبسيرفاسيون الاولين ممكن تطلب مقابله ديال الاستاذ ديالك والاساتذه، راه في الغالب كيمشيو عندكم لي زونتربريز او ممكن تمشي عندهم لانستيتو ديالك، كتحط لي زوبسيرفاسيون ديالك. كاين الاساتذه اللي كيمشيو دو طون زون طون تيكونتروليو لي ستاجير ديالهم، دونك كتحط لي زوبسيرفاسيون تيبقى كيخدم معاك لي زوبسيرفاسيون، تيقول لك هذه مزيانه هذه نو هذه مزيانه. دونك انت كتري وكتيكارتي هادوك لي زوبسيرفاسيون لي انوتيل، وكيبقاو عندك دي زوبسيرفاسيون كتار ايتيل. من تما فين غادي تلقى لو تيم و لو سوجي و ليدي اللي غادي تخدم عليها. دونك ما غاديش يبقى عندك مشكل ديال ما عنديش ليدي، غادي يولي عندك مشكل اش من ايدي غنختار، غادي يولوا عندك دي زيدي كثار. دونك تنديرو داك
لو ترياج ديالنا. من بعد شوازير. قلنا معنى ديال لو شوازير هي نورمالمون او نيكارت هادوك لي لي زوبسيرفاسيون لي انوتيل، ما غاديش يفيدو، يعني ما عندهمش واحد لامبورطونس. دونك هنا قلنا الاستاذ ديالك ممكن يساعدك، وهنا تتوجه لهداك لونكادرور اللي كاين في لونتربريز. هو إلي ميو بلاسي، عارف لا لوجيك دونتربريز، عارف لونتربريز اشناهو محتاجة، كيفاش كتسير الى اخره. دونك هنا غادي يعاونك في هاد لو ترياج، و باش كتشوازي لي بوين، ماشي بوين وحده، بليزيور بوين اللي ممكن تخدم عليه، و تتيكارتي لي زوطر. كيقدر ماشي انت اللي غادي تشوازي، كتقدر الفورماتور ديالك ولا لونسينيون ديالك هو اللي غادي يعطيك لو سوجي، غادي يقولك اوكي من هاد لي بوين، اولا قبل ما هاد البوين هادي غادي يقولك اوكي انت غدير لينا لو ستاج ديالك في هاد لو بوين، غديفلوبي لينا هاد لو سوجي. ويقدر في لونتربريز عندهم مشكل في واحد الديبارتمون او في واحد الامر يقولك الله يخليك لا ما دير لينا ليتود ديالك تبازا على هاد البوين، دونك هما اللي غيديروا لو شوا. ولكن انت عندك بلوزيور بوين، وصلنا لهم هذيك البوين، ومن بعد غادي تجوستيفي لينا علاش لو شوا، لان لونتربريز محتاجه كذا كذا، او اللي انت اختاريتي علاش اختاريتي، شنو هما الاسس الى اخره، او الفورماتور ديالك اللي اختار الى اخره. دونك غادي تفسر لينا اشنا هو كيفاش درتي لو شوا. من بعد درتي لو شوا يعني حيدنا واحد لابارتي وخلينا اون اوتر بارتي. هنا il s'agit d'observer d'une manière locale précise. دونك هاد لي بوين اللي بقاو عندنا 3 أو 4 أو 5 ديال لي بوين، دونك غادي تمشي اوبسيرف. في الأول كنتي غير تدير لا كوليكسيون، دابا سيت فواسي غادي تأوبسيرفي كل بوين بوحدها وتحاول تجمع لو ماكسيموم ديال لي زانفورماسيون. دونك هاد لو سيستيم، هاد لا ميثودولوجي تتأورينتيك حتى بالنسبه ليكريتور ولا ريداكسيون ديال لو ستاجير. دونك تتبع دي 1 2 3 الى اخره، وكل لابارتي تتصوب. دونك وصلنا او سيرفي ديال مانيير لوكال ديال شاك اليمون. اوكي، بعض المرات ملي كتدير لوبسيرفاسيون ديال مانيير بريسيز كيوليو شي مستجدات. كتقدر تلقى راسك كنتي داير واحد التوقع تبدل عندك، تبدلوا هذيك لي بوين بداو كيتبدلوا، شي حاجه كانت كتبان لك امبورطونس ولات ما نقص لامبورطونس ديالها، شي حاجه ولات بلو امبورطونت. دونك هنا رو شوازير سي نيسيسير، بمعنى الا بان لك بان تقدر دير واحد الموديفيكاسيون غادي ديرها، ولكن ماشي ما غاديش تمشي وتضرب على ديك شوازير الاولى واوبسيرفي ديال مانيير لوكال. نو، غادي تقول في شوازير الاولى اختارينا كذا وكذا وكذا علاش، وملي غتجي شوازير الثانيه غتقول كنا اختارينا كذا وكذا، دابا غادي نختاروا هذه ها علاش، باش الناس كيتبعوا معاك لا ميثودولوجي ديالك اللي تبعتيها. دونك رو شوازير سي نيسيسير. دونك هنا وصلنا، يعني ولاو عندنا لي زيدي والافكار ديالنا. ليطاب الاولى ديال لا روشيرش سالات، لان كنا كنقلبوا غير على لي زيدي، لا كوليكسيون ديال لي زيدي ديال لا باز دو دوني. دونك ولاو دابا عندنا شي معلومات، دونك هاد المعلومات غادي نبداو ندير لهم ديفلوبمون ديالهم، تنبدا نديرو تريتمون ديال هادوك لي بوين ديال. دونك تنشدو كل اليمون اوبسيرفابل، هاد لي زيليمون اللي في الاخر استقرينا عليهم، وتندير ليتود. في الاول مشينا غير في الاول اوبسيرفينا دون مانيير جينيرال، من بعد دون مانيير لوكال و بيان بريسيز. دابا ايتوديي كل وحده لو كاركتير ديالها، لي راسيو الى اخره. دونك كنحاولوا نجمعوا
هنا ماشي غنجمعو لي دوني، هنا ليتود، لا كانت كونتيتي لا كانت كاليتي الى اخره. وهنا تنبداو ملي تنإتوديو كتكون هي في الصراحة étude critique. Toujours on doit se permettre de poser certaines questions. كي شكون اللي كيدير هاد الخدمة، et toujours pourquoi، وعلاش اللي ميديرهاش حد آخر، واشنا هو لو بروفيل ديال لا بيرسون اللي تيخصو يدير هاد الخدمة. بعض المرات واحد الخدمة تيديرها واحد لا بيرسون اللي نورمالمون هو البروفيل ديالو كبر من هاديك الخدمة أو قل. دونك كي et pourquoi que et pourquoi. دونك كوا هادشي هذا، هاد الخدمة هادي واش ضروري نديروها، إلا ما درناهاش شنو يوقع. دونك كي كوا كو كون إمتى، واش دابا ولا من بعد. وهاد دي كيستيون tu dois poser ces questions là تعطي لي ريبونس ديالهم باش تفهم هذاك ليليمون اللي تندوي عليه، داك ليليمون اوبسيرفابل. اي كومون لا ميثود بروسيدور. دونك كيفاش كنديروها، ها كيفاش كنديروها. واش ما كاينش شي ميثود احسن، ما كاينش شي طريقه احسن، شي بروسيدور احسن، شي لوجيسيال، ماشين، بيرسون، اكسيتيرا. كومبيان، لا كونتيتي، واش هاد لا كونتيتي، واش هاد لا كونتيتي سيفيزونت، واش قليله، واش كثيره الى اخره. دونك هادو لي زيليمون كيعاونوك باش كتيتيدي هاد لي زوبسيرفابل. نقولو هنا ايتود كريتيك ديال هاد لي زوبسيرفابل. دونك ولات عندك واحد الفكره على هادوك، حنا غنقولو مثلا 3 بوين. عندك واحد الفكره وليتي عارف كيف بعدا الخدمه كدار ديال شاك اليمون، شاك اوبسيرفاسيون درتي سميتو لاناليز ديال البروسيس كله وليتي عارفو. دونك هنا غادي ندخل ليطاب الاخرى هي لا كونسيبسيون بيان كونسوفوار. كونسوفوار هو كتبدا كدير واحد التصور اولي على كيف ممكن نديفلوبيو هادشي هذا، كيف ممكن نطوروه. باقي ما غاديش دير تقول ديسيدي اوكي اون دوا فير كوم سا ولا اون فا فير كوم سا. نو، هادي غير ان كونسيبسيون انيسيال، غير كتبدا تقول ممكن دار بهاد الطريقه او ممكن دار بهاد الطريقه. مي هنا باقي ما ديسيديتيش باقي، لان مازال باقي دي زوتر ايتاب. دونك كونسوفوار. دونك ولا عندك واحد ولا عندك دي زيدي على شنو هو اللي كاين لا سيتوياسيون اكطويل وكيف ممكن نطوروا هاد لا سيتوياسيون. مثلا تيخدموا بواحد اللوجيسيال بان لك بان كاين لوجيسيال اخر، تيخدموا بواحد الماتريال بان لك كاين ماتريال اخر، تيخدموا بواحد المود اوبيراتوار بان لك مود اوبيراتوار اخر، كيخدموا بواحد البروسيس بواحد ديريغل دو كوندويت بان لك بان كاينه ريغل دو كوندويت اخرى اللي خصها دير. مي علاش قلنا حنا نتا مازال باقي في لا كونسيبسيون، لان كاين عندنا هنا الكاتورزيام هي étudier la possibilité ou bien les possibilités d'application. تقدر كيبان لك بان كاين واحد الماتيريال احسن من الماتيريال اللي عند الناس خصهم ياخذوه، كيعطي ان برودكسيون احسن، اون كاليتي احسن، الفورماسيون ديال هذاك الماتيريال سهل، ما كاينش فيه لو ريسك. مثلا الا كان عندهم شي ماتيريال كيدير لو ريسك الى اخره. دونك انا على حساب كل دومين، يعني كل واحد عنده الدومين ديالو غيتبع هاد لا ميثودولوجي، وبالطبع غادي يتبع هذاك الشيء اللي قرا على حساب الفورماسيون ديالو. قلنا غتقترح عليهم حتى واحد الماتريال هما ما عندهمش لي مويان فينونسيي نيسيسير بور لاكيزيسيون بور اكيرير هاد الماتريال. دونك سا سير ريان انك من الاصل تقول لهم ديروا هاد الماتريال، شريو هاد الماتريال. اولا مثلا خصهم يخدموا بواحد لا ميثود وهما ما عندهمش البيرسونيل نيسيسير باش يخدموا بهاديك الميثود ولا هاديك التكنيك. دونك تتشوف شنو هي. اولا مثلا كيخصهم واحد ليسباس كبير وهما اصلا عندهم اسباس صغير.
الى اخره. دونك كتشوف واش كاينه بوسيبيليتي دابليكاسيون ولا ما كايناش. الا ما كايناش غنعاود نرجع لدوك لي بوين، ناخذ بوين اخرى نديفلوبيها، وبالتالي ما غضطرش انك تعاود من لو ديبي، غادي ترجع غير ايتودي لي زوبسيرفابل، تعاود تاخذ بوين اخرى لان عندك بليزيور بوين. دونك ملي كتكون لا بوسيبيليتي كاينه دابليكاسيون، اسا مومون لا ديفينير لي مويان. شنو هما لي مويان اللي غادي خصك؟ لو طون، لا دوري، شحال هادشي هذا باش تامبليمونتيه، شحال خص دير الوقت، الفورماسيون، واش غدير فورماسيون، واش نتا غتقدر دير الفورماسيون للناس، اولا خاص ولا كاينين الناس في لونتربريز اللي غيديروا فورماسيون، اولا خصنا نجيبو دي زورغان من ليكستيريور يديروا لنا لي فورماسيون، اولا خصنا البيرسون ديالنا نصيفطوهم دي انستيتيوشن ولا دي زيكول يديروا دي فورماسيون. من سان بوين دو فورماسيون ديفينير لي مويان، لي زيسباس كاينين ما كاينينش. بون هنا شحال خصك دير ليسباس، شحال خصك دير لو طون، شحال خصك دير الفلوس، بودجي، شحال. دونك تو لي ريسورس، تو لي مويان نيسيسير، دونك تدير لنا ديسكريبسيون ديالهم. لان ملي غتمشي دوي مثلا مع ريسبونسابل غادي يقول لك، تقول لي راه ها اللي بغينا نديرو كذا وكذا، يقول لك اوكي شنو هما لي مويان نيسير. دونك هنا تتوجد كيف تابليكي وكيف بعدا كاين قبل من لابليكاسيون كيف تناقش وتقنع الناس. دونك هنا ديفينير لي مويان. هنا وصلنا élaborer l'élaboration ماشي لا conception. المهم بون élaborer et concevoir c'est presque la même chose. غير concevoir في الاول قلناها كدير ايدي، ولكن انت باقي ما عارفش واش هذاك الشيء غادي ينجح ولا ما ينجحش، لان انت باقي ما عارفش واش كاينه بوسيبيليتي دابليكاسيون، واش كاينين لي مويان ولا لا. ملي غتوصل ليلابوراسيون دونك لا بوسيبيليتي كاينه ولي مويان كاينين او ممكن نوجدوه. دونك هنا تو سامبلومون كتيلابوري نتا ليتود ديالك، لا ميثود ديالك، لا تكنيك، لا بروسيدور اكسيتيرا. دونك هذاك الطرافاي ديالك كدير ليلابوراسيون، دونك وكتبدا كتبريباري لابليكاسيون. بور ابليكي هاد لا ميثود الفو كذا وكذا، كيخص بيرسونيل خص. دونك كدير إيلابوراسيون ديال لا ميثود ديالك. كومباري اون جينيرال الناس دائما باش تقدر تقنعهم وباش تبين ليهم وباش تبين انت راسك انت. علاش حنا درنا ليتود ديال لا سيتياسيون اكتويل وقلنا تجمع الماكسيموم ديال لي دوني. هنا il faut comparer entre la situation actuelle et la situation éventuelle. كيف ممكن غتكون لا سيتياسيون جديده. حنا مثلا لوكا غنقولوا غادي نجيبوا واحد الماتريال جديد، تو سامبلومون غتكومباري لينا شنو هي لا برودكسيون ديال الماتريال اكتويل اللي عندنا وشنو هي لا برودكسيون ديال الماتريال الجديد، لي كونسوماسيون ديالو، لو ريسك، لو كو ديال لونتروتيان اكسيتيرا. دونك كتدير لينا لا كومباريزون بحال هكذا. دائما الناس كتميل لي ستاتيستيك وكتميل لي طابلو لي غرافيك لان تنفهموهم بسرعه ورابيدمون بلا ما نبقاو نقراو اونطر لي لين. بعض المرات باش بور رومبلاسي باغ اكزومبل واحد الغرافيك خصك واحد جوج ولا ثلاثه ولا اربعه ديال الورقات، وشكون هو هذا اللي عنده الوقت غادي يبقى يقرا داكشي كامل. ملي كدير ليه واحد طابل ريكابيتولاتيف ديال هادشي هذا دونك تيقدر يفهمو بسرعه ويبدا يتناقش معاه. دونك كومباري لي دو ميثود. هنا كاين بليزيور تكنيك على حساب لو سيكتور داكتيفيتي وعلى حساب لو ديبلوم. كاينين الناس اللي غادي يستعملوا مثلا السيموغرام، جوج ديال لي سيموغرام ديال هذا وديال هذا. كاينين الناس اللي غادي يستعملوا مثلا l'analyse de déroulement ديال هذا ديال هذا. دونك كاينين بليزيور تكنيك، بليزيور فورم، بليزيور فيش على حساب كل دومين. دونك نتا في الدومين ديالك بلي بوسيبيليتي اللي عندك تدير لينا لا كومباريزون اونتر لي دو. يجي هنا بريباري اي سو بريباري، وهاد ليطاب هادي الي بريمورديال الي تري امبورطونت. لان شحال من واحد كتكون عنده فكره مزيانه وما كيعرفش انه يبلغها وي
ويسوقها كومسا. كاين كما كتعرفوا ديكارت كيقول لك انا افكر اذا انا موجود. جو بونس جيكزيست ولا جي سوي. يعني الا ما كنتيش كتفكر بحالك ما كاينش. بالطبع حتى واحد ما غادي ينكر الوجود ديال شي حد، وتا واحد ما غادي ينكر الفكر ديال واحد. راه اي واحد كيفكر، هذاك اللي مثلا عنده اختلال مختل العقلي راه تا هو تيفكر، الله اعلم فاش كيفكر. ولكن حنا هنا تنقصدوا واحد الوجود، ماشي وجود مادي، تنقصدوا وجود معنوي. والتفكير تنقصدوا واحد التفكير ايجابي، تفكير منتج. هذا ديكارت وكنا فاهمين عليه. يجي واحد اخر هنا تندويو على بريباري سو بريباري، تندويو على واحد اخر اللي هو داروين. هو معروف داروين على ايه؟ داروين تيتكلم il parle de l'enthousiasme، وما ترجموش l'enthousiasme لان هذا سي ان جارغون. l'enthousiasme داروينيان سي كوا؟ تيقول لك جو فيكوليز ou bien je vante comme ça، هذا هو لو تيرم، je vante mes idées donc je pense. كنسوق الفكر ديالي دونك اذا انا افكر. هو فاد ديكارت، لان قال لك صاصير عليا واحد عنده فكره وما كيستافد منها لا هو لا ناس اخرين، وكاين هذا سي لوجيك. دونك صاصير عليا نضيع وقتك دير واحد الرابور، دير واحد ليتود، ولا دير واحد اون فورماسيون، ولا تصاوب واحد كتاب، الفتي كتاب وفي الاخر ما عطيتيه حتى واحد يقراه. صاصير عليا. دونك كيقول لك انا تنفيكوليزي لي زانفورماسيون ديالي، لي كونيسونس ديالي، لي زيدي ديالي. دونك انا جو بونس نفس الشيء. انت درتي واحد الترافاي وما عرفتيش تقولها للناس، ما عرفتيش تقنعهم، ما عرفتيش تقولها، دونك بحال ما درتي حتى شي حاجه. حنا غادي نمشيو اكثر من داروين واكثر من ديكارت. اش غادي نقولوا؟ جو فونت مي زيدي دونك جيكزيست، ماشي جو بونس جيكزيست. غادي إليمينيو حنا كاع نديرو إليمينيو لا بونسي. غادي نديرو سي اون مانيير دو جيستيفيي ليكزيستونس دو لا بيرسون أو سين دين سوسيتي. دونك انا تنقولها اللي عندي، تناقش مع الناس، دونك انا راني كاين. وفعلا كاين الناس اللي تيكونوا في دي زونتربريز وغادي تشوفوهم لا وجود لهم، كاين ولكن ما كينفع حتى شي حاجه. دونك هو راه كوم إل نيكزيست با. وربما الله اعلم نقدروا نطريطيو واحد لو سوجي اخر ديال لا تيوري ديال دوغلاس ماك غريغور. هي لا تيوري اللي معروفه ب اكس ايغريك و بيان اكس واي، وغادي نفسرو سي كوا اكس و سي كوا ايغريك على ان. دونك هادشي هذا كاين في لي زونتربريز. دونك بريباري اشنو؟ بريباري تو سكي نيسيسير. تعرف بان وقت ملي غادي تقترح على الناس اللي يزيد يديولك اوتوماتيكمون غادي يكونوا دي كيستيون. Toi, tu dois préparer toutes les questions possibles و لي ريبونس ديالها. تنعرفوا بالنسبه لي سيونتيفيك كاينه واحد المساله عندهم كتسمى الكونتر اكزومبل. ملي كتعطي انت واحد التيوري ولا واحد كواسيون ولا رولاسيون ولا فونكسيون، كيمشي باش يعرف واش صحيحه ولا لا، كيقلب على الكونتر اكزومبل. حنا هنا ما غنقولوش الكونتر اكزومبل، ولكن غنقولوا الكونتر ارغيومونطاسيون. كاينين الناس اللي غيكونتريوك عندهم دي زارغيومون صحاح، انت غاد قلتي بسم الله ما عندكش دي اكسبيريونس، دونك خصك تحاول توقع لي كيستيون كاملين. كتستعن بالاستاذ ديالك وكتستعن بهذاك لا بيرسون اللي كي اورينتيك في لو ستاج. هذاك لا بيرسون اللي كاين في لو ستاج خصك تعرف الريسبونسابيلتي ديالو والحدود ديالو. واش هو كيقدر عنده البوفوار دابليكي هادشي اللي قلتي واللي درتي واللي كتيتودي؟ الا كان كوم سا دونك كتكون المساله عندك ساهله انك تناقش مع اون بيرسون تقدر تقنع. ولكن بعض المرات كتكون هادشي اللي كتفكر فيه انت كي توشي بليزيور بيرسون بليزيور سيرفيس، وكي فا ديباسي هاداك لا بيرسون. هاد لا بيرسون غادي يعاود يبقى يورونتيك،
وانت دائما كيخصك ديريه كومبارتي في ليتود ديالك. دونك ملي كدوي مع الناس ما تقولش انا، وهي كتقول انا، كتقول نو حنا ومعنا السي فلان عاوننا والسي فلان وكذا وكذا. اليد بدات صغيره ولكن كل واحد زاد واحد شويه وفي الاخر ولات بهذا الشكل حتى ما كنبقاوش عارفين شكون اصلا مول الفكره، لان بدات بشكل ولات بشكل اخر. دونك بريباري اي سو بريباري نتايا بسيشيكمون، لان على حسب لونتربريز قداش ممكن يطلبوا ملي غتعطي انت وصلتي لهنا لهاد ليطاب هادي، غدير واحد ليتود ماشي لو رابور كومبلي ديال الستاج، كدير واحد ليتود بريليمينير هي هادي حد اللي وصلتي هنا، كتعطيه اون فو جامي سميتو كورت سيركويتي لي لايرشي. خصك دائما تحترم لايرشي، تمشي ريسبونسابل الى اخره حتى توصل داك الريسبونسابل اللي كونسيرني. دونك تعطي ليتود ديالك. كيقدر يطلب منك ان بتي رينيون مع اون سول بيرسون ولا مع بليزيور بيرسون. كيقدر يطلبوك اون رينيون وكيقولوا لك غدير لنا اون بريزونطاسيون ديال هادشي هذا، وكاينين الناس اللي غيكونوا مسوسين، وكاينين الناس اللي غادي تكون عندهم، وحنا كنا تنعرفوا ان كاين ريزيستونس كونتر لو شونجمون. كاينين الناس اللي غادي يقلب لك على الكونتر ارغيومونطاسيون. دونك ما فيها باس كتمشي للدار، كتكون بوحدك، كدير كاميرا فيديو ولا غير تليفون الى اخره، وكتبدا تبريزونطي باش كتوجد كتريني، باش ملي تمشي لهداك النهار الا كانت هاد البوسيبيليتي هادي كتولي عندك واحد ليكسبيريونس، كتوقع ديك كيسيون، كتعرف كيفاش تجاوب. دونك هذه هي سو بريباري. من بعد convaincre. Donc, avant de convaincre, pour moi, il faut que j'en sois moi-même convaincu. إلا كنتي نتا أصلا ما مقتنعش راه يمكن لك تقنع حتى شي حد. دونك تكون نتا الأول مقتنع. كيفاش غادي نقنعو الناس؟ طبعا غادي تقنع الناس، راه ليتود هي كتقدر تقنع الناس بوحدها إلا كانت ايتود صحيحة، ولكن بعض المرات كيخص تعرف كيفاش تتعامل مع الناس. دائما أي واحد من هاد الناس اللي غادي تقنعهم ديروا جزء من الحل، ما ديروا جزء من المشكلة. دونك كاينه واحد لا ميثودولوجي كنتبعوها ملي تنبغيو نكونفانكيو الناس. دونك الاولى تنديرو فير اديري هذاك لا بيرسون، ولو هو يكون مثلا تيكونتريك، ولكن انت بين ليه بانه راه هو ماشي ضدك وانت ماشي ضده، وبانه هذوك لي كيسيون ديالو وهذاك لاطاك ديالو سي نورمال. ودائما ملي يعطيك دي زارغيمونطاسيون حتى ولو كون لارغيمون ديالو كومبليتمون غلطان 100%، تحاول تقلب على شي جانب مضيء اللي فيه شي شويه ديال الصواب، كتبدا تبازا فيه، تقول اوكي قال كذا وكذا وكذا هادشي صحيح، ممكن نضيفو ليه كذا، وهادشي اللي قال السيد غادي يعاوننا مثلا في لابليكاسيون في كذا وفي كذا. دونك فير اديري، دونك تخليه حتى هو طرف وغادي يعاونك. انت ماشي في الصالح ديالك، انك انا الناس عندهم اكسبيريونس، عندهم فورماسيون ربما كبر منك او بحالك، او هما فيتينك بالاكسبيريونس. دونك انت بالنسبه لك هذه اكسبيريونس كتعلم هادشي هذا يقبلوه ولا ما يقبلوش، انت كلشي هادشي اللي عندك فيه ربح، لان اكسبيريونس هذه جيده بالنسبه لك. حاجه اخرى، حنا ما كنقلبوش على اون شيرش با كونفانكر لي جون نقنعوه، نو اون ليد اسو كونفانكر، كنعاونوهم باش يقتنعوا فقط. كنعطيهم لي زارغيمونطاسيون، تنكيديوهم، كنعطيوهم. لكن قبل مسألة اللي نسيت ما قلتهاش، قبل ما نعطي له سوليسيون ما كنعطيهش، كنقولش شنو بغيت ندير. علاش؟ ان واش هاد الناس هادو اصلا ديجا متفقين معاك بانه كاين مشكل، متفقين معاك ان كيخصنا نديرو شي شونجمون. دونك كي خاصك تبقى في لو بروبليم حتى تتاكد بان الناس اللي كيهموك بماكسيموم بانهم ولا كيبان لهم بانه فعلا كاين مشكل. دونك هنا كتولي عندهم واحد البوزوان باش يدوزو ليطاب الجايه اللي شناهي
هي نبداو نقلبو على حل. دونك هنا كتبدا كديمونطري لي زانتيري ديال ماشي ديال الميثود اللي غدير انت، مازال باقي غير في لي زانتيري دو شونجي. لي زانتيري دو شونجي اشنا هو غنديرو في بلاصه هادشي الله اعلم. لي زانتيري دو شونجي غينقص عندنا مثلا لابسونتيزم، غينقص عندنا كذا، غيتزاد عندنا في كذا، غينقص لوكو الى اخره. دونك غادي يبداو يقلبوا من بعد على شنو هو الحل. دونك هذا بالنسبه هذه البروسيسوس ديال كومون كونفينكر. كاين اللي كيسميه لار دو كونفينكر. دونك كتولي عندهم واحد الرغبه انهم من بعد يقلبوا على شنو هي لا سوليسيون. انت قلنا سو بريباري ليطاب اللي قبل، انت واجد عندك الجواب ديال كل سؤال. دونك هذيك الساعه كتبدا كدير لا ريبونس ديال كل كيسيون. وفيت اتونسيون ما خاصكش تبلوكي اي واحد او تكوانسيه او تحرجيه بحيث طرح على واحد ان كيسيون اللي هو غيتزيرو ما يعرفش يجاوب. دائما ملي تكون كتناقش مع شي حد دائما خلي ليه واحد لوفيرتور منين يخرج. هو راه غادي يحس بك ويقدر هادشي هذا، غادي يعرف بان من الممكن انك تزيرو ولكن خليتي ليه منين يخرج. دونك غادي يزيد يحترمك وغادي يزيد يثيق فيك. دونك هذا رابيدمون كومون كونفانكر. دونك ممكن كاينين يعني ممكن ديفلوبي هاد ليطاب هادي بوحدها. يعني كاين بزاف ديال في كومون كونفانكر. غير كتبغي بلوس دو كومونيكاسيون دائما مثلا تنستعملو لا سيركونسيسيون وي مي. دونك كوم سا ما ناتاكيش الناس لان انت جاي كتعلم، ما جاي تاتاكي، ما جاي تبوني حد. دونك انت جاي تكومونيكي، جاي كتعلم. دونك ملي كيدوي معاك تقول لهم انا جاي تنتعلم وتعلمت من فلان وفلان وتعلمت كذا. دونك من بعد ديسيدي لا ديسيزيون واش غنطبقوا هادشي ولا ما غنطبقوش هادشي. نورمالمون هنا ولو ما يديسيديوش انت راك اوكي، لو ستاج ديالك ولو رابور ديالك غادي مزيان. لا ديسيزيون واش غتاخد انت ماشي انت اللي غتاخد، هاد لونتربريز اللي غتاخد لا ديسيزيون دابليكي و دو نو با ابليكي. يقدروا يقولوا غادي نابليكيو ماشي دابا الوقت ماشي مناسب غنابليكيو من بعد. يقدروا يقولوا اوكي غنابليكيوها ولكن دو مانيير بروغريسيف. دونك وانت تهاد كل ايطاب بالنسبه لكونفانكر كتكتب لينا مولاي كيف شنو هو الاسلوب اللي تبعتي معاهم، شنو هما لي كيسيون اللي قالوا، شنو هما لي ريبونس، فين انت تحرجتي، فين الناس تحرجوا. دونك تدير لنا لا ديسكريبسيون باش كنعرفوا بالضبط شنو هو درتي. دونك هذا فريمون سي تري انتريسون. دونك اون ديسيزيون تخادت باش بوزيتيف ولا نيجاتيف. هنا لا ديسيزيون تخادت ما غنديروش هادشي. دونك شنو غدير؟ بغالب الله، ولكن انت لوجيكتيف ديالك نجحتي فيه، درتي واحد لو طرافاي، ضربتي عليه تماره، ناقشوا هاد الناس راه غيابريسيو فريمون هادشي اللي درتي. هما عندهم لي ريزون ديالهم علاش ما داروش لابليكاسيون، ماشي فوت فيك انت. ربما هما عندهم شي سبب، غتعرف انت هاد السبب كدير لينا اشنا هو السبب علاش الناس ما ils n'ont pas pu procéder. ما كانش لابليكاسيون ممكن دير لابليكاسيون فيرتويال. تخيل بان درتي لابليكاسيون ديال داكشي وغتكمل معنا لي زيتاب اللي جايين. مشاو اسيدي لابليكاسيون قالك اوكي غنديرو لابليكاسيون. دونك هنا خصك دير لي بريباراتيف دابليكاسيون توجد راسك. كاينين الناس اللي خصهم ديزانستركسيون فورماسيون، واش انت اللي غدير فورماسيون، واش ناس اخرين اللي غيديروا فورماسيون. دونك كيخص يكون واحد البلان دو فورماسيون درتيه انت ولا داروا هما. كدير لينا شنو هو البلان دو فورماسيون، شنو هما لي دوري غنابليكيو هادي في اون سيمين، هادي في 2 سيمين، في ان موا الى اخره. دونك لي بريباراتيف ديال لابليكاسيون.
بعض المرات خصهم يبنيو شي حاجة، يريبو شي حاجة، خصهم يافيكتيو ناس إلى آخره. دونك هادوك لي بريباراتيف كاملين لي خصهم يديرو خصهم كدير لنا لا ديسكريبسيون ديالهم بلاناليز ديالها إلى آخره. دونك كنجيو هنا اكسبتونس أو با. كيقدر نوصلو حتى لافاز ديال لا بريباراسيون، الناس بداو تيبريباريو وانت تبريباري، ومن بعد يقولك لقينا شي سبب علاش ما غاديش نكملو. كانوا يحسبوا حساب وانت حاسب حساب، ولكن لقاو كاين شي اشكال، شي معنى علاش ما كاينش اكسبتونس، اولا كاين. الا كان كاين اوكي، بحال هادي غادي نقولوا ديسيزيون فينال، حيت كيقدروا مثلا يديروا ان بيلوطاج دي تيست دي زيسي، من خلال هذاك الشيء لقاو بان اوكي غادي يكملوا او غادي ينحبسوا. دونك غاديفلوبي لينا هاد البوان هادي باش المهم باش نكملوا لا ميثودولوجي ديالنا. دونك غنكونوا بالتالي سالينا ليطاب الثانيه هي الديفلوبمون، وغادي ندوزو ليطاب الثالثه والاخرى. دونك ليطاب الثالثه والاخرى هي لابليكاسيون. كنبداو بابليكي. ابليكي واش انت اللي غدير لابليكاسيون؟ بروبابلومون ما غتكونش بوحدك، بوسوري اسيستي على حساب هذاك لاشورس. الناس ديال لونتربريز كاين عندهم اكسبيريونس، كاين عندهم بوفوار، كاين واحد لا هيرارشي. دونك وفي لابليكاسيون كدير لو سويفي وكتنوطي إليمون بار إليمون، فاز بار فاز. وهنا كتكون فيها مثلا لانستركسيون، tu dois instruire دي جون مثلا. دونك هنا بالنسبة ملي تنبداو كنعطيو دي انستركسيون، ما خاصك أول حاجة tu dois mettre à l'aise هداك لا بيرسون اوبيراتور ولا بلون. إلا شفتي مرتبك غتقول ليه حنا ما غنبداوش حتى ما تبقاش اسيدي مرتبك، ولو يكون المستوى ديالو هابط غتهبط معاه حتى تيولي اليز. وكتدير انت بعدا قبل من هذا ملي قلنا في لي بريباراتيف، انت تيخصك هذيك العمليه تكون ديرها انت. مثلا ان لوجيسيال غتعلم الناس يستعملوا لوجيسيال، انت ديجا قريتيه مثلا تعلمتيه الى اخره. دونك انت تدير ديمونستراسيون وكتبقى مع هذاك لا بيرسون حتى يميتريزي، وكتشوف انت غير داكشي، غير الحوايج اللي مزيانين، ما كتشوفش الحوايج اللي ما مزيانينش. تقول ما صوبتيش هادي، الا صوب 10% كتقول لي سي طري بيان انت صوبتي هادي. دابا ندوزو لحاجه اخرى. دونك كتموتيفي وكتانكوراجي الناس حتى تيتعلم، وما كتدوا جامي ليسي لا بيرسون حتى تتاكد بانه فهم وبانه تبع هذيك لا بروسيدور كوم إل فو. دونك وقلنا كدير لو سويفي ديالك بور كالكولي. قلنا موتيفي فورما، الا كانت فورماسيون غيديروها هادوك الناس انت تستافد دير فورماسيون معاهم، غتعلم لوجيسيال ولا واحد لا ماشين ولا هذا، انت اكسبيريونس بالناس. دونك هذه هي لابليكاسيون اللي كدير فيها لو سويفي. من بعد لابليكاسيون مثلا اون فا با كروازي لي برا ونحبسو. دونك تنديرو كونترول، خصنا نتاكدو بان راه دي ريزولطا اللي كنا بنيناهم في الاولين واش وصلنا لهم ولا لا. دونك هنا في لو كونترول il s'agit de اول حاجه كالكولي لي راسيو. الا كانت واحد لو روندمون غنحسبوها، اون كونتيتي غادي نحسبوها، اون كاليتي ا فالوريزي، واحد لا فيتاس الى اخره. دونك هنا تنكالكوليو هاد لي راسيو لي زانديكاتور الى اخره، و كالكولي لي زيكار. فين وصلنا حنا؟ شنو هو البورسونتاج؟ وصلنا ل 50%، 60%، 70% الى اخره. و اون ايساي au fur et à mesure de réduire هاد les écarts. Rectifier si nécessaire, modifier si nécessaire.
تعاود سميتو رينستروير سي نيسيسير. دونك هذا بالنسبة لو كونترول ريابليكي سي نيسيسير. دونك سالينا كيبقى لينا السانتيز ديال هاد الشيء هذا ديال هاد الفاز ديال لابليكاسيون ديالنا، فين وصلنا في النيفو الى اخره، شحال باقي خص ديال الوقت، شنو هما لي سميتو لي بريفيزيون ديالنا الى اخره. تقدر انت تبدا معاهم لابليكاسيون ولكن ما غاديش تكمل. ساهله عندك لو ستاج باغ اكزومبل، يعني هادي راه الطرافاي اللي ما كدارش في نهار ولا في يومين. دونك على حساب دوك لي بوين اللي خدمتي عليهم، خص لابليكاسيون ديال شي حاجه ربما كتقدر تاخد اكثر من الوقت ديال لو ستاج ديالك. او مثلا عندك الالتيرنونس، وصل الوقت ديال خصك تمشي للمؤسسه ديالك. دونك تدير سانتيز ديال لابليكاسيون. دونك كيبقى لك في الاخر كونكلوزيون ديال ماشي ديال لابليكاسيون ولكن ديال هادشي كله، لي زيتاب اللي دزتي منها كاملين، شنو هما لي ديفيكولتي، فين لقيتي المشاكل، فين تعطلتي، فين ضاع لك الوقت الى اخره. دونك كونكلوزيون، شنو استفدتي انت، شنو استفدت هذاك الناس اللي خدمتي معاهم. دونك وبالتالي غنكونوا سالينا بريسك لو رابور دو ستاج ديالنا. تنديرو لي ريفيرونس، لي فيغور، لي طابلو اللي درنا. دونك تنديرو لي ريفيرونس كاملين، وتنجيو في الاخر تندير واحد لاباج ولا دو باج تنديرو فيهم دي نوت، تنخليهم خاويين. علاش درنا هاد لي باج؟ نورمالمون ملي كتعطي شي حد لو رابور تيبدا تيدير لي نوت في كل لاباج، مي هاد لي نوت هادو غادي يهموك نتا اكثر. علاش؟ غتكتب فو نوت كوم تيتر، وكدير لي الكونتاكت ديالك، الايميل والتليفون. واي واحد غتعطيه لو رابور غتقول ليه دير لي نوت ديالك هنا، الا كاينين دي كيسيون اي حاجه ها لي كونتاكت ديالي، يعني ممكن يتصل بك، ممكن من بعد شهر، من بعد عام، من بعد عامين يتصل بك شي حد يقول لك كتبتي كذا وكذا وكذا وكذا، درتي هذه، واش ممكن تقول لينا الى اخره. دونك عطيتي للناس وسيله اخرى كيفاش يتواصلوا معك بسرعه، بلا ما يبقاو يقلبوا في الارشيف ولا يعيطوا في التليفون يدير واحد المجهود. دونك رابيدمون ممكن يتواصلوا معك. دونك بالنسبه للايميل، كلشي فينا ربما كاين اللي عنده 10 ولا 20 ايميل، ها اللي يدير فلوريدا، اللي يدير دي نون فونتيزي، دي نون اللي. بالنسبه لهاد الايميل اللي غدير، سي ان ايميل بروفيسيونيل، من الاحسن تكون فيه سميتك كامل. مثلا احمد رضا، دير احمد رضا. تحاول ما امكن تقلب مثلا في جوجل، في هوت مايل، لايف، المهم هادو كاملين حتى يعطيك هاد لو نون ديالك كامل. ما لقيتيش البوسيبيليتي، غادي دير الاسم ديالك مع واحد لانيفرسير ديالك ولا واحد اون دات اللي مهمه بالنسبه لك انت، دونك تخليه كوم سا. يعني بنادم حتى من الايميل ديالك غادي يعرفك، ما غاديش يبقى كما كنقولوا يمشي يقلب. انت دير ليه مثلا شي سميه نابورت، شي نابورت كوا، وغادي يقول شكون هو هاد لا بيرسون. بون هو غادي يقلب الباج دو كارد وغيعرف شكون، ولكن تسهل عليه وكيعرف بان هذاك الايميل راه بروفيسيونيل. دونك وبالتالي غادي نكونوا لو رابور ديالنا. وهنا يعني في لافان غادي نديروا يعني لا ميثودولوجي كامله اللي غتكون هي لو سومير ديالك. دونك هذا هو لو سومير واجد موجود، ما عليك الا تبع هاد لا ميثودولوجي. نتمنى الله عز وجل ان هادشي هذا يكون فادكم. لكن نديرو مارك، لكن دي كيسيون، مرحبا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.